كي كنت نروح l'école نروح زرقاء بالضرب، نروح شعري مقطع بالضرب، نروح زرقاء، نروح مضروبة. الشيخه تاعي تمسح لي، تغسل لي هكا الدم، هكا تمسح لي كما نقولوا، تديني لدارها توكلني. نكون بالجوع، ما شحال من خطره تجوعني، ما نقعدش، ما ناكلش، نقعد des fois 3 ايام، 4 ايام بلا ماكله، ما ناكل ما نشرب، ما كاش اللي يسمع بيا. الشيخه تاعي كانت تبعث خطرات، خطره ولا زوج بعثت لبابا، قالت له شغل بابا عنده هيئة ما يقدروش الناس يهضروا معاه، شغل دايرينو محترمينه. يعني الشيخه تاعي كانت حشمانه، بل هي حشمت باش تحاكمو، باش تقولوا يا ودي voilà voilà شاو طاري في بنتك. خاطر كي حكماتو كذبها، قال لها لا لا، راهي عايشه كيما خاوتها normal، ما كان والو، ما غير هي راهي دراري، ما ديريش عليها دراري وكذا. كذبني قدام الشيخه تاعي. وعندي ثاني كانت تضربني، تصرعني كيما تقولوا. كانت عندي راسي معمر بالفتحات، à chaque fois تفتح لي راسي، تفتح لي راسي، تصرعني كيما حنا نقولوا، انتم واش كيفاش تقولوا؟ يعني تجرحك، يعني يكون عندك voilà، هي voilà تضربني، هي تخبطني على حيط. شوف، هي تخبطني على حيط، تخبطني على كوانه نتاع حيط، coin نتاع الحيط، les coins تاع الحيط. تضربني، ترفدني هكذا، ترميني على الحيط، تجيب لي راسي هاد المومات. à chaque fois تفتح لي راسي، à chaque fois تفتح لي راسي، راسي معمر بالفتحات à chaque fois. هي وبابا كان يشوفها هكذا تفتح لك راسك normal عادي؟ بابا كان يجيب لي هذاك الدواء تاع اللي يضربوا به التشيكا، يديروا لي. خطره خطره كنا نديرو في الاختبارات في les cours، صرعتني، جا هو دار لي، كي جا من الجامع دار لي قطنه هكا، واحد الصرعه هكا، حفره في راسي، دار لها ذاك الغبرة هذيك اللي كنا نديروها بكري تاع اليبره اللي يضربوا بها les barils، دارها لي ودار لي عليها pansement وخلاها بدمها هكذاك. هذيك الصرعه خنجت والدود ركب لي في راسي، ما كاش اللي جاب لي خبر. كي رحت نقرا في l'école، كنت سنة سادسة هكذا، سادسة ولا ما بين سادسة ورابعه primaire، في ال primaire انا نكتب في الفرض اللي عطاتنا الشيخه، حتى الدود ولا يهبط في الورقه، الدود الدود ركب لي في راسي ولا يهبط في ديك الورقه. شافتني الشيخه ولا تتوغ ولا تتعيط، قالت لي شنو هذا مريم، شنو هذا؟ رفدتني، خلت les élèves وحدهم، خلت ال composition، سمحت في كلش، رفدتني قباله، داتني ال dispensaire، نقاو لي هذيك الجرح. قال لها هذه وين كانت؟ هذه واش بيها؟ هذه واش كاين؟ الدود يخرج من راسي، كيفاش ركبني الدود وانا حيه؟ ركبني الدود، ما كاش اللي جاب الخبر. رفدتني داتني ال dispensaire، نقاو لي هذاك الجرح من هكذا. قال لها واش بيها؟ قالت لهم ما عنديش واش نهضر، ما نقدرش نهضر، هذه تلميذه حاله خاصة، ما نقدرش نحكي عليها parce que باباها معروف، ما تقدرش تهضر، حنا بلاد صغيرة، ما تقدرش تهضر، على بالها لو كان تهضر حاجة كيما هذه mais ça dépend، بالك مرت بابا تباصي، بابا يباصي، كاع تصرا حاجة كبيرة. إذا سكتت، قالت لهم انا ما عليا الا جبتها هنايا، نوصفوا لها الجرح تاعها وخلوني نديها للدار. داتني لدارها، وكلتني، بدلت لي حوايجي، شرات لي حوايج جدد. قلت لك هذه الشيخه تاعي هي deuxième mère تاعي، هي اللي كانت تداوي لي جروحي، كانت هذه سمحي لي، هذه première mère تاعك ماشي deuxième. صح، c'est vrai.